لما رن على دين ام الديلر وما يردش، لما نفركش قبل ما يسكور لي، لما الحكومه تقفش على الديلرز. انا هاتي لحد النهارده، لما ما اعرفش ارفع الطابوله من تحت النقاب، بضاني ورمت. لما ما اعرفش سكور 100 عقبه ولا مدن لبنان، طبيعي اني دين ابوكو بقى. عشان كده اعلنا معركه الهايس فاك. هنقسم فريقين، انا خلاص هلوز ماي شات. وبعدين بقى انتفاضة الشباب المدمن، مش انتفاضة زبي ولا زب يا جماعة، انتفاضة كل واحد فينا عايز كسم الكيك بتاعته، الهاي بتاعته. انتفاضة الشباب المدمن، جيت هاي جيركوف.